لولا أن أخاف أن تقول فيك طائفة من أمتي ما قالته النصارى في عيسى ابن مريم لقلت فيك كلمة لا تمر بها على ملأ إلا وأخذوا من تراب عليك ومن طهورك ما يستشفون به، ولكن حسبك أنك مني وأنا منك، وشيعتك على منابر من نور مبيضة وجوههم حولي يوم القيامة وهم جيراني. يمكن أنت تصف سلطة أحد الرؤساء، أحد الزعماء، أحد المسؤولين، أحد رؤساء الوزارات، تقول شو قيمة هاي السلطة، لكن أن يصف الشخص سلطته بأنه عفطة عنز